انا هي اكثر بلاصة اللي نجيك رقد فيه، فهمت؟ وانتهى الكلام. يا ودي الفراش انت فرشه مهبول انت، واش تاكل يا حبابك؟ واش تاكل؟ وقال تعاود الماكلة الخرا تاعك وقيلا تاعك. انا هي اكثر بلاصة اللي نجي فيه رقد الانسان. انا والله ماني سامع بيك كاع، انا على بالي عفسه واحدة باللي انا هو الشيكو. ايه. تسمى انتوا ما تخلوش واحد يرقد. اكو تهضروا يا دراري. هيا خلاص نلعب دوكا، هاي كل واحد يروح يشوف يباه. هيا امشي سيركيلي سيركيلي، روح انت، روح روح، زيد معاه انت، زيد زيد معاه انت، روح روح روح، ما تشوفنيش، روح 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 يا جدك روح. اصبر ما تروح ولاد بلادي، يعني نسحقكم. راني مشارك في اكبر مسابقة تاع صانع المحتوى Digital Creator Award، وراني نسحق تفوتيو عليا وتوقفوا معايا. وباش تفوت عليا سهلة بزاف، اعطيني برك 5 ثواني من وقتك. ادخل ال profil تاعي، روح la bio، تلقى رابط التصويت، طابي عليه راح تخرج لك تصويرتي، طابي على je ne suis pas robot، يعني انت ماشي روبو، وطابي على confirmer. اصبر بضع ثواني كي تخرج لك الرسالة هذه، يعني تم التصويت ووقفت معايا، وباذن الله راح نتاهلوا ونشرفوا بلادنا. السلام عليكم. ان شاء الله qualifié وتزهق.